Okay، اللي بيلقى 4 هو اللي يفوز وينعطى 20 دولار من كل شخص ثاني. ان 20 دولار كل شخص ينعطى، يعني انت مثلا انا فايز واجد بنطفر. والله عاد شه 10 دولار. Okay 10 دولار يعني 40 دولار. Okay 50 بس 10 حقتي ترجع ما ادفع نفسي. السلام عليكم، بداية المقطع بدي لكم لا تنسون زر ال like. ثاني شيء هذا المقطع عبارة عن لعبة الغميمة او hide and seek. ثالث شيء كود في ال item shop طالع قدامكم على الشاشة، اشتروا اي شيء من ال shop وصوروا فيديو وانتم تشترون من ال shop، اهم شيء يكون واضح الكود، وارسلوا لي على الخاص في الانستغرام حقي اللي طالع قدامكم على الشاشة، وراح اختار واحد منكم راح يفوز ب 10 دولار. المقطع هذا راح ينزل خميس الجمعة الليل ان شاء الله راح اسحب، يعني يوم واحد عندكم فقط تشتري اي شيء، تشتري رقصه 200، تشتري اي شيء من ال shop، وراح اختار واحد منكم راح يفوز ب 10 دولار. بس هذا كان عندي، وان شاء الله تستمتعون بالمقطع. لا تنسون like وخليكم على المقطع. يا رب انا sniper. ابي اجرب ال sniper. الي ما في فايده. انا انا انك داخل اول واحد. والله قاعد اقول ابغى اجربه واحطه. Okay ما اطل صح؟ اي لا تطل، ما تطلش. بس اصبر خلينا ننزل. شوف تسال سؤال بعدين تطلق. كل واحد 5 اسئلة. Okay خالد ابلع ابلع. هلا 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 هلا. ما بلع. من انت اللي قاعد تشوف؟ اصبر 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 اصبر، جبت لي انا. انا غابة كلها احزان، انا ذكرى لما النسيان. خالد شفت اللي صار؟ yep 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 ابدا. يلا اصبر خلنا نبعد الماس عني. في عندي نزله هنا، انزل. لا لا روح نفس طب كذا، طبه خفيف. انزل انزل شوي عشان تقرب. لا يا المشكلة اذا قربت بمشي على ورا، لان اذا قربت قاعد اشوف. لا قرب و zoom. امشي كذا على ورا، اصبر انزل هنا. طب طب انزل حبه، انزل. ايوه خلاص. لا بعد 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 بعد، احس انه بعد. بعد نفس الشيء. ايه ها تشوف شخصيات كثير ولا؟ yep yep الحين بين نتكلم. كل واحد 3 اسئلة. 5 5. لا لا 5 5. سلوم. ها انت في الابيض؟ لا. شوف انا بخلص 5 اسئلة كلها على سلوم. Okay لازم اطلق صح بعد كل واحدة؟ ايه بعد كل واحدة. لا كيف؟ Okay لا لا مو بشرط عادي. لا لا خالد. هلا. انت في الابيض؟ لا. ولا واحد في الابيض، ايش فيه؟ طيب فهد. ايوه انت بين الابيض والاصفر. اطلقت هسه. لا كم يصرف. Okay طيب فيصل. هلا والله. فيصل انت عند رقم 1؟ اي لون بس؟ رقم 1 ما لك دخل. شوف الارقام هنا عندي. انا بين 3 اسمه. بين لا تقول الرقم يا غبي، قلت لك 1 المفروض تقول. لا تقول لا. شكرا شكرا. جاب العيد. يلا 3 قال لي كذا. لا قرب. من اللي شهق؟ من اللي شهق؟ خالد. سلوم. ايه سلوم انت في الاسود؟ لا. Okay يعني انت في الابيض ولا الاسود؟ يعني هنا الحين بشيل صلعتي. 1 2 3 بسرعة. عاد لو تسأل انت في الاصفر عاد. مرة غبي. طيب فهد انت عند رقم 3؟ لا. اوه مت. ما عجبني المكان. فيصل انت في الاسود؟ انا yes. ايه في 3 وفي الاسود. اعطاك yes. يلا وينك؟ ما شفتك فيصل. اخ والله قريبه. Okay دحوم للحين ما جا ولا واحد. فيصل فيصل جنب الاشارة. اصبر خليني اشوف. اصبر انت غير مكانه ترى، لفيت وجهي يعني واثق. والله نقدر نقول ايه. نقدر نقول ايه. نقدر نقول يا ايش في؟ طيب سلوم. سلوم في الاصفر جنب اللمبة. وخر. لف خذ راحتك. ها؟ غير مكان الحين. وده يقول فوق اللمبة. لا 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 ما بجنب لمبة. كان اتحرك واحد هناك يا عيال. طيب اسال. سلوم وهو جنب اللمبة. طيب سلوم جنب البش؟ ايه. والله داري. والله اني حول. اخر سؤال سلوم. Holy shit. لانه بعد ما يخلص كل الاسئلة بيطلق عشوائي. أوه. خمس طلقات بس. سلوم وراك كرسي. وخر. نظام F5 ما ادري ايش، ما نبغى. لا لا ما وراي شيء. ها ما بعيد ما ادري. ها الو. سلوم لو طلعت انت ذاك هناك بذبحك. يا خلاص سلمان. طيب خلاص يا سلوم. اخبار الشباب؟ طيب. عطنا اللي بعده. فيصل سالتك 3 باقيك 2. طيب انت فوق دولاب الخشب؟ لا. طيب اخر سؤال، اصبح انا اطلق. بعدين هذاك ما عجبني. ما عجبني. انت عند الديسكو. ليش؟ ديسكو سماعات حق. ايه يا عيال كيف تصيدون انتم؟ سؤال. عند سيسكو. انا قلت عند السماعات هذا لو قلت عند الديسكو. بعد ذبح. ايه تركت الواحد بس ما اختفى. مو بشغلتنا، عندك 5 طلقات بعدين. الزبدة الحين اسال خالد وفهد بسرعة. بس والله ما تحرك. ايه ترى صارت لي قبل شوي. طلع عليه ما تحرك انا الحين خلاص. لا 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 باقي 5 طلقات بعدين. 5 طلقات بعد ما يسالنا كلنا 5 طلقات. فهد فهد انت الاسود؟ لا. Okay. اعوذ بالله. خلص الوقت. كمل. الزبدة الحين لو طلق على واحد بالغلط لقى واحد ثاني عادي؟ اي عادي. الو صوت قطع. طيب فهد انت عند المدرج؟ يلا لف خذ راحتك. Okay. طيب مدرج اصلا جبت رئيس نفسك انك بعيد عنه. من اللي رمى؟ والله اني شفته. يمه. انت عند دولاب الخشب؟ لا. هذا جالس الحالة. خلاص خلصت السلسلة. يلا الحين خالد. Last one. الحين ما جبت ولا واحد. Last one. يلا بالاسود سالتني قلت لك ايه. انت عند الديسكو لا تقول جنب بعض والله اذبحك. طيب لف ظهرك. لا. والله ما عجبني هذاك. يا ساتر. بغى يحلق صلعتك. خالد جنب الاشارة؟ لف. ايه جنبها. هم جنبها. هم جنبها. جنب بعض. فيصل بغلط. والله شكلها يعني قريب منها. يا عيال واحد طلع نفسه بالغلط. يلا باقي 5 طلقات شوية. خالد اخر سؤال. يلا اخر سؤال خالد. يلا الاشارة وعند وما هو جنب الديسكو يعني هذيك الجهة. طيب عند دولاب الخشب. وين؟ لا والله تحليلات. يلا باقي 5 طلقات. 5 طلقات. شوف انا بصيد هذا عند الديسكو. واحدة. 2. Okay. ليش طلقت جنب بعض؟ لا كلهم هنا. هذا عند الديسكو قال لي. طيب انا في الاصفر. انا في يكسر والله. اللي ما ينكسر لا تحسب عليه طلقه. طيب لا تحسبونه، باقي طلقتين. باقي 4 طلقات. طلقت 3 طلقات وطلقتين ما تحسب هذيك نفسها طلقت من نفس المكان. Okay. عيال اطلق 10 اطلق 10 يلا زود 5. ما بقى الا 4 اصلا. يلا اطلق 4. طيب غير مكانك. 28 طلقه 28 طلقه. طيب ترى انا في الاصفر. يلا ها. وقال كمل ما بقى الا شوي. عند ال bush. جنب ال bush قايل لي. ما هذا اللي عند ال bush الله ياخذ. انا قاعد اشطفكم والله انتم قاعد تطقطقون. كم باقي لك؟ باقي لك طلقه؟ اخر طلقه. واحد يرقص بالغلط يعني. مشكلة لو رقص ما يفك. يا وسخ. ها انت اللي قاعد تطلق عليك ساعة وما تروح. يا عيال وربي 6 من البداية. خلص طلقات؟ لا باقي طلقه بس ذا والله 6 من البداية يا عيال والله. وانت ذبحت اللي جنبي هذا. بس يا سلوم في 5 عندك فهمت؟ فيلا شو اصيدهم؟ انا كنت كذا عرفت؟ كنت كذا بالضبط. صعبة وربي صعبة. بس هذا شو اسمه من اللي صدت 3 مرات؟ طلقت عليه نفس فيصل طلقت عليه مرتين وش اسمه ما تنكسر اللي عليه. اما علي ذي والله. فخلاص اعتبرنا صرت فيصل. يلا دحوم ما انك تلقفت فببدا فيك. okay يلا. ابيض؟ واضحة مرة يعني. لا سأل. طيب قال لي ابيض قلت قال لي okay واحد شكل سكتوا. طيب الاسود. ايه مين تسأل؟ دحوم. خلص 5 اسئلة علي. مسارك 4. دقيقة لف وجهك. 4 اخر شيء، 4 اخر شيء. لف وجهك. لا okay اطلق اول شيء. جنبك سيارة. لف وجهك. هذا اخر سؤال صح؟ لا رابع سؤال. ايه بسرعة. لا يا حليل هم معطينا ظهره. اصبر باقي سؤال غيره. عند سيارة لا. يكون صادق. عند الديسكو؟ لا. والله صعب. عشان تحس فيني. ترى في فهد فيصل. داري. اصبر خلص عليه اول شيء 5 اسئلة. okay خلاص خلصت. طيب بنروح على خالد. هلا. الاصفر. في الاصفر؟ لا. عندي الثلاجة حقت مشروبات. لف وجهك صدق ذي، اصبر. لا. ويا من الخوف قال لا. مسارك خالد 2. لف وجهك هي 2. في الاسود. ترى ثاني سؤال تكرره. ما سالت في الاسود. لا ما سالت في الاسود. اي بالاسود زبدة. يلا راح. يلا بعطيك اياها gift، باقي لك سؤال. اي بالاسود. باقي سؤال. احس انه هذا. طيب اصبر ما سالت. ما اي باقي لي سؤال. عادي يلا. عندي ديسكو. طيب. لا. ليش تلعب علي حيوان؟ شافك؟ لا ما جابني. okay. Come again one more time. تعال يا خالد، تعال. تدري اسمع. جبته والله. تدري طلقت شلت اللي جنبي هنا وشلت اللي جنبي هنا، باقي انا بينهم. كنت متغبي. جرام الحالة. اهم شيء جبت خالد، باقي لي الزبدة بطلقها sniper. فهد في الاسود. والله قريبة. لا. اللي خشعر. انت عندي الشوايه اللي مكتوب عليها food. لف وجهك. شوي. اذلف شوي. ها. ها؟ مرة جنبها مرة شوي بعيد. شوي. ربي خرجني لما لف. شكله هذا. مسار الرقم 1. لا اشوف. وفيصل صراحة. طيب جنبك العمود حق اللمبة. قلت جنبك ما قلت تحتك. ها كلها اذا كنت رقي فوق لا. لا. خلاص واضحة. في اثنين ترى ما تدري. ايه داري. هذا لا. اوه يعني okay فهمتك. والله مو بقصدي شيء والله. طقطق على طول. ايه انا فهمت شيء يعني. وش فهمت شيء؟ روح سلم اسال. فهد هل انت؟ ايه. شوي بعيد. شوفوا انا باقي طلقه واحدة صح لفهد؟ خلاص. شوف خلك يا تحرك، خلك لا تحرك. فهد الحين فهد الحين مكشوف يعني حق الخمس طلقات اللي بعدها. okay باقي الحين فيصل. والله لا تغير مكانك، لا تغير، ليش تلف؟ لا حلوة ذي. وين شوف فوق 100 شو اسمه ذا ثلج، شلون اطلع من بينهم؟ فيصل منطقة الصفراء؟ لا في السوداء. okay اليوم قال دحوم خيانة يعني انه كذا. ما راح تطلع، انا اقول لك اياها. بطلع. وين طلعته؟ روح اذا كان ما خاننا يعني. جنب دولاب. اي دولاب؟ دولاب على اليسار. لا عند الديسكو. هذا؟ عند الديسكو. اصبر خلينا نشيك لفه. اوف نشيك كيف ورا. لا كيف لفه. ايه نشيك بسرعة. اي okay. قال ايه؟ يا رجال لو تموت. حلوة ذي. انت شوف كم واحد حطيناه هناك. ما شوف في احد طلع من ذي. كم بقيك سؤال الحين؟ ثلاثة. وين ثلاثة؟ ثلاثة ما سألت الا شو اسمه في الاصفر قلت لا. و عند الدالوب. ايوه ديسكو. قلت عند ديسكو يعني قريب من ديسكو، مو بتقول لي اوه جنبي بس بعيد. يمينك الشجرة اللي عندها سيارة؟ لا. oh my God. باقي سؤال واحد. جبتني يا حمار. ها؟ ما يبين عندي، ما يبين عندي ابد. والله ما يبين عندي. ليش كملت قعدت؟ لا حلوة ذي بتغش انت. ما بان عندي والله ما بان. لا باقي خمس محاولات، جرب علي يلا. shit هذا كذبيه واضحة. واضحة. حوم هل انت ليش تسأل اصلا؟ ما ها؟ عشوائي يا غبي. شوف وانا قاعد اجاوب والله. اللي هنا برج. طيب انا طلقت طلقه واحدة صح؟ الحمد لله اني ما قاعد اشوف. okay أربعة باقي خمسة. طيب لا تخربون. هذا والله. ايش فيه؟ كلهم جنبي كلهم. لا شوف هذا هو. okay يا اخي غبي انت. طلعت على قدامي اثنين. ايش اسوي طيب؟ حظي مخيس انا. بس اهم شيء لقيت اكثر منك يعني. بس هذا كان الجزء الاول، ان شاء الله عجبكم. باذن الله راح ننزل قريب الجزء الثاني. لا تنسون كود ال shop يعني VSL مرة سهل. اشوفكم على خير.